شكد خسرت وشكد ربحت بالحياة؟ أنا كنت رابح الكل، كل شيء كنت رابح. خسرت اللي هو بلدي، واللي مضيع وطن وين الوطن يلقاه؟ ما كان ياخذوك على الحدود لما كنت تمثل في سوريا. ايه، اتفق ويا المنتج يوصلني على الحدود حتى اشوف. ايش قد صار لك ما شايف العراق؟ 2006 طلعت. واللي ما كانت تحن بالعراق شنو؟ كل.